انت ما قاطعناش، ما تقاطعناش، خلينا نهضروا. سبحان الله العظيم، قلت لك بالنسبة لي الهدف تاعك استغباء الشعب التونسي، والشعب التونسي على بالك بلي اكبر شعب مثقف في المنطقه، باش تجي انت تحشيها له وتديه في الهواء نتاعك، يليق لك دروس وايام وحصص الى قديت الى قادرت. خليني نهضر لك، بقيت تضحك على التوانسة بالنسبة للمفاعل النووي. انا سمعت هذا الخبر تاعهم اللي يديروا مفاعل نووي سليم كيما راه دايرة الجزائر، عندها جوج مفاعل نووية تاع كهرباء، واحد سميته نور اللي جا في الجزائر العاصمة، وواحد سميته السلام اللي جاي في الجلفه. عندنا جوج مفاعل نووية للطاقة النظيفة للكهرباء. هذه جاتك زعما تونس غادي دير حاجة ومنا زعما تستهزأ بهم. مالكم؟ والله العظيم عبالك راه دخلك الفيروس تاع 48%، راك عارف هذه 48% معناها لا ثقافة لا علم لا والو. المهم تهضروا كلكم مجمعين في قهوة والحديث غيجه ما في الاخير لا هدف لا وصلتوا له، الا درتوا نتيجة والو، كما قال لك واحد والو. نزيدو نروحوا الموضوع نتاعنا. وبالنسبة للجزائر تونس لك عليهم موضوع يا ودي، احنا علاقة أخوية وبيناتنا دم ومن قديم الزمان، باش تجي انت يا أسعد وتدخل في وسطنا اللي يقلك أيام وأيام وأيام وسنين وقرون. بالك ولد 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 ولدك إلا نجح راك غاية الغاية، إلا ولدك نجح باش يدخل بين الجزائريين والتوانسة. نزيد لك بالتالي ديرها في راسك، احنا عندنا واحد المقولة شعبية نقولوا التونسي والجزائري خوك الا ما دغاك ما يسرطكش. ما معناها؟ معناها الا ما دغاك لم يبلعك، ما نبلعهش، ما نبلعهش. التونسي يبقى اخي، جاري واخي، بغيت ولا كرهت. مشاكل سياسية تبقى بين السياسيين، بصح حنا كشعوب الاخوة انت ما تقدرلهاش هذه الاخوة تاع الشعوب. باش ديرها في راسك، باش تجي انت تحل ال live على تونس والجزائر، والجزائر تدخل، واي تونسي يعطي رايه باللي راه مخالف ضد لك ترجعه تبوني. هذا الفكر اللي عندك انت، التونسي ما يعطيش الراي نتاعه، يقول لك قيس سعيد يمثلني، قيس سعيد السياسة نتاعه تمثلني، تنضر منها هذه. تسمى خصه يكون مروكي ولا يكون تبوني، هذا هو الفكر تاعك، ما يكونش تونسي يعطي الراي نتاعه. والله العظيم لا غريب امركم، تحلوا لايفات غادي تاثروا، زعما غادي تاثروا في المجتمع، والله تاثر غير هنا في التيك توك. غادي كي نبلع ال live غادي نتلاقى تونسي نشوف انا وياه نضحكوا نتبزبزوا عادي عادي، ما نجبدوا لا قيس سعيد ما نجبدوا تبون، غادي نريحوا نتقهواو صافي. سمعت التليفون. اخويا تبون راهم يهضرون على تبون، راني نهضر على تبون، وتبون حبيبنا عمنا تبون. ها انا بغيت نولي نحكم في l'Algérie. عاودي مرحبا بك. كمل معنا projet ولا شباب قفل رواح. الميكروفون ابو عبيده، كمل معنا ولا قفل الميكروفون؟ صاي كملت معاك، راني كمل. خلاص، جزائري. سد المايك، سد المايك. ها راني نكمل لك c'est bon. صايم فاتح. صاي مفاتيح c'est bon، الله يعاونك. هي صح كملت معاهم c'est bon، راني في الخدمة وعطاني مفاتيح تاع الخدمة. المهم والله العظيم ما غاديش تاثروا في الواقع اسعد، تيك توك والله ما ياثر في الواقع. هذا راك غادي نكملوها منا، انت تدي حسابك منا وحنا نريحوا مع التوانسة منا عادي. وبالنسبة لهادو اللي هم يهضروا ضد الجزائر جنسيات الاخرين، اللي يقول قصر المراديه هذه باش ديها هذه ليك ابو ماش سميته هذا السعودي، ماش عارف سميته. المهم ليك هذه السعودي اللي يقول قصر المراديه، المخزن والاتباع نتاوعه هما اللي يقولوا قصر المراديه، ما كانش واحد اخر يقولها، والله ما كان اللي يقولها. هذه زعما نعطيها لك معلومة، اللي يقول قصر المراديه المخزن هو الاذناب نتاوعه، هذا واقع شئت ام ابيت. نزيد لك ولا نخليك تهضر ومن بعد نكملوا هضرتنا؟ انا صاي كملت لك، انا عطيتك شاكاين، عطيتك الخلاصة. الخلاصة نروحوا الخلاصة، الخلاصة تيك توك حاجة والواقع حاجة. المهم تاع حسابك تديه غاية، حسابك تديه شبابه اسعد. فقولك التوانسة، فقولك الجزائريين، باقي غير هذوك ساكن 48% الله غالب ما يفيقوش هذوك. راك عرفت ما معناها؟ رانا عادين لك مور التيك توك تدي حسابك. كملت. راك ما معناها؟ كملت. راك عارف ما معناها؟ كملت. كملت. سد المايك. oui خويا، هي تهلا لي في روحك اسعد، حسابك اليوم شباب يعطوك حساب شباب. سد تهلا. المايك. تهلا. سد المايك. الله والمستوى. قفل يا اخي، لا احد يفتح الميكروفون. هذا مستوى؟ وشد الطابور 7 ساعات ولا جبت حتى جملة مفيدة، جاي تهاجم ومتشنج. تونسي أخو الجزائري والجزائري، كلنا إخوة، إنما المؤمنون إخوة. يعني لو أنك تفهم معنى الأخوة، كل الشعوب الدنيا إخوانك، يعني لما عاديت أي شعب. التونسي إخوانك. والله لو أقول لك ماذا يقول الجزائريون عن التوانسة وماذا تعمل السياحة الجزائرية في تونس لخجلت أنك جزائري، لكنني لا أخوض في هذه الأمور أبدا. هو فعلا يا اخي ما ادري، ما دام ان التيك توك هذا مجرد تكتكه، لماذا تنزعجون؟ انت ليش داخل كذا متوتر وبتتكلم وانت متوتر وتعبان نفسيا؟ مالك؟ وبعدين انت ما قادر تقرا اسم ابو عبد العزيز. ابو عبد العزيز اسمه لو كان شنقريحه ولا ابو بغلة ولا ابو حماره كنت قريته، ما شاء الله عليك تقراهن. اسمه ليس ولا كامل، اسمه سد ليس المايك، كامل، اسمه سد ليس كامل. سد المايك، سده. لا، نصحح لك اسمه ماشي.